Le troisième exercice, c'est assez rapide, c'est une pièce qui est simple. Les je fais, c'est surtout la répétition circulaire. Rapidement, je vais venir créer deux perçages, les diamètres ديالهم, enfin deux cercles. Diamètre ديالهم, diamètre général, les 19 années de la lettre, d'accord, عندي هنا 50 مبانش ليا 50 والوسطاني عندي فيه 14 دونك diamètre بجوج نجي نكري اون اسكيس وهنا نحاولوا نطيحوا في هذا الغرض باش نتوما تعيقوا به من دابا اللي هو دونك ان diamètre بدا نرسموا لو dessin ديالنا ونكريو لو premier volume. لا je vais pas créer le premier volume ندير الغلط 10 14 ياك جيسبر 14 سي صا مزيان. وهنا نجي et je crée le perçage. Donc هاد le perçage une fois je le crée وندير لي ريبيتيسيون ونشوف الغلط اللي طرا ليا بعيد ب 13 وفيه بعيد ب 19 باردون وفيه 5 في الديامتر 5 avec une distance اللي من هنا لهنا ديال 19. Je sors, je réalise mon extrusion. عطاوها ليا je reste conforme la pièce اللي عطاوها ليا donc 6. Je valide. وهنا نحاول ندير لا ريبيتيسيون سيركولير عندي هنا لا ريبيتيسيون سيركولير غنقول ليه دونك لا ريبيتيسيون سيركولير بغيتها on va dire كورون اونتيير كيختار لي 360 درجه وانا كنقول ليه بغيتها 3 المرات. وهنا السوليد كورون اللي هو فيه غير ليكستروزيون سوا كيختار لي سوليد كورون سوا كنختار اون اوبيراسيون من هاد لي زوبيراسيون وكنعطيه لاكس ولاكس اللي عندي سي لاكس اكس هو كيبان ليا ولا نجي لهنا ونختار ان سيلندر اوتوماتيكمون كيكري لاكس ديالو. هاني الا درت ابيرسو كيبان لكم كوا كيمشي ليا كلشي اي سي نورمال باسكو كيما قلت لكم ملي كندير اون ريبيتيسيون كيجي كيختار اون اوبيراسيون ولا سوليد كورون. لوبيراسيون عندي فيها ليكستروزيون سكي في هاد لابارتي ملي كدور اللي هي عامره كتغطي عليا هاد لابارتي اللي هي خاويه دونك ما يمكنش. شنو كان خاصني ندير؟ كان خاصني تو سامبلومون نقسم خدمتي. هذا نحيدو عليا ما نخليهش خدام ما يبانش كيعطيني ما كاينش لو بيرساج نكري ان اوتر بيرساج راسو بوحدو. نجي ندير عاوتاني هنايا ان سيركل الا بقيت عاقل فيه 5 في الديامتر وبعيد 19 على السونتر. فوالا هنا جو سور اي جو رياليز ما بوش فاليدي. ودابا في هاد لو كا هذا الا جيت ندير لا ريبيتيسيون بولير سوليد كورون سي با ان بون شوا جو كليك دوسو نقول ليه لا بوش بوحدها ونقول ليه دور ليا اوتور دو هاد لاكس. وهنا الا درت ابيرسو غيعطيني لي بيرساج حيت كيدير لا روتاسيون غير لوبيراسيون دو بوش اللي هي اصلا سي اون اوبيراسيون دونليفمون دو ماتيير. نشوفو شويه بون هنا اوتوماتيكمون عطاني انستانس اي اسباسمون اونغولير بقى عاقل على لي بارامتر ديال الكورون اونتيير. دونك هنا كنا نبدلو لي انستانس هنا سا با ريان شونجي بويسكو سي ليسباسمون كي شونج حتى هو. دونك هنا ليسباسمون جو بو رياليزي نيمبورت كيل بارامتراج. هنا يمكن لي نختار ان اونغل توتال بلوس لا باردون هنا على حساب لونغل توتال خصني نزيد فيه ندير الا درت ليه 300 غيجيوني 3 د المرات. فوالا اونغل توتال اسباسمون اونغولير كورون اونتيير راه ديجا شفناها 3 د المرات. انا يمكن لي نبقى نعاود هادي sûrement في لي بييس ميكانيك سي سورتو لا كورون اونتيير بيسكو جينيرالمون سي بور لي فيكساسيون كتكون كامله وكتكون افيك ان اونغل اللي هو ايكويديستون. اي جو فاليد دونك انا صعيبت بزاف جوست بوغ نشوفو شنو كاين. دونك هادشي اللي كاين بارابور لهاد لا بارتي هادي لهاد ليكزارسيس شفنا فيه سورتو لا مولتي سيكسيون ولا لوجيك كيفاش تخدم بها. دونك جيسبر كنت كلير.